بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله أخوان المهندسين. اليوم راح نبلش بتكلا Structural Designer، البرنامج المعروف في تصاميم الستيل ستراكشرز والكونكريت أيضا. اليوم درسنا راح يكون عن Design of Steel Shed. مثل ما تلاحظون هذه هي واجهة البرنامج، ونبلش بالبداية بأخذ New File، نضغط على New، وبعد ذلك راح نذهب إلى الموديل سيتنج. من هذه الأيقونة راح يعطينا هاي القائمة عن الموديل سيتنج. أول شيء نذهب إلى ديزاين كود، وراح اختار ال ACI. ممكن تختارون الكود اللي انتم تشتغلون عليه. بعد ذلك نذهب إلى اليونتس، وراح أشتغل على المترك يونت. بعد ذلك نذهب إلى الموديل، وأول شيء نبلش بعمل الجريدز. نذهب إلى قائمة ريكتانجولار ويزارد، وهنا هاي القائمة مثل ما تشوفون راح تعطينا بروبرتيز للجريد. أول شيء عندنا الكلر، نختار لون الجريد، وهنا عندنا البيس ليفل عند الزيرو، نضغط على نيكست. بعد ذلك هنا عندنا باتجاه الإكس هذه number of base، يعني between the grids، راح نختار 5، و length distance between each two grids 6 متر، والترقيم alphabetic. نضغط next. نذهب باتجاه الواي. باتجاه الواي راح نختار 2 base، و length أو dimension between two grids 7.5. next finish. الآن عندنا هذه الجريد بهذه الصورة. بعد ذلك نذهب إلى بورتال فريم. من هذه الأيقونة نضغطها، راح تجي عندنا قائمة بورتال فريم بروبرتيز. بعد ذلك نضغط على نقطتين على الجريد لتحديد البورتال فريم. تجينا قائمة بهذا الشكل بها جميع البروبرتيز للبورتال فريم. هنا عندنا 7.5 ديستانس لحد الريج لاين اللي هو الابكس، و15 للإيف من الجهة الثانية. هنا مثل ما تشوفون عندنا أنواع البورتال فريم حسب شنو النوع اللي نستخدمه. راح أستخدم ستاندرد. نذهب إلى قائمة إديت، وراح نشوف هنا جميع المعلومات اللي تخص بورتال فريم. هنا عندنا الليفل تبع الإيف، وراح أختاره 5 متر. وهنا ارتفاع الرج ممكن يكون بالسلوب تعطيه، أو تعطيه الرايز كم يرتفع الرج فوق الإيف. وهنا راح اختاره 0.75 متر، أو ممكن نخليها متر. يكون عندنا السلوب تقريبا 7.5 أو 7.6. نضغط أوكي. هذه الفالي أوكي. نذهب إلى البيسز، وهي القواعد. الليفل مالتها راح اعتبره 0. ثم الهانشز. هنا عندنا الإيف، الليفت إيف والرايت إيف تحت هاي الهانشز، وهنا ارتفاع أو الدبث تبع الهانش. وهنا بالنسبة للأبكس اللينث للهانش من الجهتين على جانبي الرجلين 0.75. وعندنا عند الإيف 1.5 دبث اللينث للهانش. وهنا السكشن اللي هو من عنده يعني الهانش. نذهب إلى الرافتر. هذا سكشن رافتر. والجريد منها ممكن إذا تحبون تغيرون السكشن اختار سكشن جديد. ونفس الشيء بالنسبة للرايت. هنا عندنا الكولومز
أيضا هذا السكشن الكولومز left و right. بعد ذلك نضغط OK، فتكون عندنا البورتال فريم. شوفوا بال 3D بهذا الشكل. الآن عندنا هذا البورتال فريم مع الهانشز. الآن راح نقوم بعملية نسخ هذا البورتال فريم إلى الجريدز الأخرى. عملية النسخ راح تكون بأول مرة نضغط على الفريم، بعدين رايت كليك كوبي، ثم بيك بوينت إلى الجريد الجديد، ونمشي إلى جميع الجريدز ونضغط ليفت كليك. راح نستنسخ البورتال فريم بهذا الشكل على جميع الجريدز. بعد ذلك نذهب إلى بيم لربط هذه الفريمز فيما بينها بسترات، وهنا تظهر لنا قائمة البروبرتيز للبيم. ومثل ما تلاحظون هنا الروتيشن والجريد 50، والسكشن هو دبليو شيب، وممكن من نيو نختار rectangular hollow section مثل ما تلاحظون ونعمل select. هنا نجي إلى السكشن نغيره إلى hollow section من نيو، ونذهب إلى rectangular HSS، وهنا ممكن نختار، راح اختار هذا السكشن 101.6 في 4.8، وال 4.8 هي الثيكنس. بعد ذلك نجي أيضا نشيك الريليز ونشوف هي بن أوكي، لأنه هو وظيفته سترات، ما يأخذ مومنت، يأخذ بس أكسيال فورس. ونجي نربطه بين البورتال فريمز بهذا الشكل. كليك على النقاط عند الإيف بهذا الشكل. والآن هذه ممكن أنه نكمل من الجهة الثانية أو نعمل كوبي لهذه البيمز بهذا الشكل. نضغط على الكنترول بutton ونختار جميع البيمز، ثم رايت كليك كوبي، وكليك بوينت من هذه النقطة عند الإيف من هذه الجهة إلى الجهة الثانية. مثل ما تلاحظون عملنا كوبي للبيمز عند الإيف. نفس الشيء ممكن هذه البيمز نعملها كوبي عند الرجلين، نختارهم مرة ثانية، وأيضا رايت كليك كوبي، وننقلهم من الإيف إلى الرجل، نعملهم كوبي. الآن كملنا السترات اللي تربط بين الفريمز. نجي إلى البريسنج. مثل ما تلاحظون هنا عندنا بريس، ونختار الإكس بريسنج، وهنا البروبرتي للبريسنج. هنا الستيل جريد ممكن نغيره. هنا عندنا البريسنج راح يكون هو عبارة عن تنشن ممبر، فممكن نختار له جريد عالي، وأختار له أي 60. بعد ذلك نجي إلى section ونغير من rectangular hollow section إلى circular hollow section أو round hollow section مثل ما تشوفون هنا round HSS. نختاره ونعمل select، ثم نذهب إلى السكشن نغيره، هذا هو round HSS، ونختار section. راح اختار هذا السكشن 88.9 4.8، ومثل ما قلنا 4.8 هي الثيكنس الوول الراوند سكشن. نختار تنشن اونلي لأنه هذه الممبرز هي تاخذ تنشن فقط، ونجي هنا كليك على الأركان الأربعة 1 2 3 4، ويعطينا الإكس برايسنج. نجي إلى الخانة الثالثة أيضا 1 2 3 4 أيضا، وإلى الخانة الأخيرة. طبعا مثل ما تشوفون البرايسنج راح يكون بين خانة وخانة، وأيضا نقدر نختارهم ورايت كليك كوبي
وننقلهم من هذه الإيف إلى الإيف الثاني، نعمل لهم كوبي. مثل ما تلاحظون عملنا كوبي للإكس برايسنج للوول برايسنج بهذه الطريقة. نجي نعمل للروف أيضا نفس السكشن راح نستخدمه للروف. نرجع مرة ثانية إكس برايسنج ونضغط على أيضا 4 أركان للروف. والخانة الثالثة أيضا 4 أركان حد الرج بهذا الشكل، والخانة الأخيرة أيضا. ومثل ما تلاحظون طريقة الموديلنج يعني طريقة سهلة جدا باستخدام تكلا Structural Designer. هنا أيضا وكمل هاي الخانة الوسطية والخانة الأولى. هنا أكملنا الوول برايسنج والروف برايسنج مثل ما تلاحظون، وهو من نوع إكس برايسنج. الآن بعد ذلك نجي نعمل الروف بانل مثل ما نشوف من هاي الأيقونة، ونضغط على الأركان الأربعة ثم أول نقطة نرجع لها فتتكون الروف بانل بهذا الشكل. ثم الجهة الثانية أيضا نستمر نعمل الروف بانل بهذا الشكل. نرجع إلى النقطة الأولى وراح تتكون عندنا الروف بانل. بعد ذلك نجي إلى الوول بانل وهذه الأيقونة نضغطها، وأيضا نضغط على الأركان. نرجع النقطة الأولى، هذا هو الوول بانل، ومن الجهة الثانية أيضا. وأيضا بالنسبة للإند وول بانل من الجهتين بهذا الشكل. وهنا أيضا. وبذلك نكون المهندسين أكملنا الستركجر كامل كموديل. في بعض الأحيان إذا كان عندنا end wall column ممكن نضيفهن قبل ما نضيف الوول بانل. وهذا هو الموديل كامل أمامكم مع الروف بانل والوول بانلز. والآن راح نسيب الموديل، راح نعطيه اسم شيد 2 وتاريخ اليوم 5/4/2020. سيف. الآن نبلش باللودينج. نذهب إلى قائمة لود، وهنا عندنا اللود كيسز مثل ما تشوفون. راح يعطينا هذه القائمة باللود كيسز. أول شيء عندنا سيلف ويت اكسكلودين سلاب، ثم السلاب سيلف ويت، بعد ذلك الديد واللايف والروف لايف والسنو. وأنا بصراحة السنو ما أحتاجه، راح أعمل له ديليت. واللايف راح أحوله إلى روف لايف لأنه أنا ما عندي لايف بس على الروف كشد، وأغيره إلى روف لايف وأضغط أوكي. بعد ذلك أجي إلى اللود كيسز تحت مثل ما تلاحظون. أفعل اللود كيس واحدة واحدة. مثلا أجي إلى الديد أفعلها، فتلاحظون فوق أنه الاريا لود واللاين لود كل حالات اللودنج تفعلت الأيقونات بعد أن اختاريت اللود كيس. أجي إلى الاريا لود بالنسبة للديد لود، وراح أختار القيمة 0.5 باعتبار أن ديد لود عندي السيرفيسز فقط. وهنا بمجرد أنه أضع الماوس على الروف راح تظهر لي الاريا بهالشكل. أضغط على الجهتين، وبعد ذلك أذهب إلى الروف لايف لود، ونفس الشيء اريا لود، وأضع قيمته راح أعتبره 0.6.
أو ممكن ناخذ 1 كيلو نيوتن للمتر المربع. نفس الشيء أضغط على الروف، والآن كملنا الديد لود واللايف لود. بعد ذلك نذهب إلى الويند ويزارد لوضع الويند لود كيسز. نضغط على الويند ويزارد يعطينا هذه القائمة، وهي طريقة الكود في طريقتين. راح ناخذ الريجيد بيلدينج ميثود، نضغط نيكست ونجي هنا. هذا الجراوند ليفل يعتبر من الزيرو، الاورينتيشن والمعلومات الأخرى. المين روف هايت 5 متر، وأبعاد البيلدينج، وهنا الاكسنترستي راح أخذها 5%، وأروح إلى نيكست. وهنا الويند فيلوسيتي، البيسك ويند فيلوسيتي نعتبره 45 متر بالثانية. وهنا هذه الفاكتورز اللي هي الدايركشن فاكتور والجوست فاكتور والانكلوجر. أيضا إذا كان يعني الانكلوجر بارشيال انكلوجر، إذا كان الشيد مفتوح من جهة أو كان مغلق. وهنا عندنا انكلوزد. وهذه الفاكتورات للهايت والفاكتورات الباقية. وممكن نضغط على الديتيلز، يعطينا الديتيل كاملة للويند لودينج، معادلات الويند والفاكتورز، الاتجاهات بوزيتيف ونيجاتيف اكس والواي أيضا، والفيلوسيتي. نضغط على فينيش. الآن نذهب إلى الويند لود كيسز. هاي الأيقونة نضغطها ونذهب إلى أوتو، ونختار باتجاه الإكس وبلس إكس بلس واي ماينس إكس ماينس واي، ونضغط أوكي وأوكي. شوفون هنا جاب لنا الويند لود كيسز. وتلاحظون هنا عملنا الويند لود كيسز. بعد ذلك راح نذهب إلى الكومبينيشن ونضغط على الكومبينيشن، يعطينا هاي القائمة. نضغط على generate و delete all previous اوكي. وهنا احنا نشتغل LRFD، فراح نمسح الحالات الأخرى اللي هي ASD، ونختار جميع LRFD combinations بهذا الشكل. ونذهب إلى next next، وهنا نختار هذه الحالات جميعها في كل الدايركشنز وفينيش. وهنا تشوفون كوننا جميع الكومبينيشن الخاصة باللود كيسز اللي عندنا مع الويند. هنا ممكن انه نشيل اللودينج من هذه القائمة، نعمل هايد اللودينج، نسيف. وحاليا نعمل فاليديشن للموديل. بعد ان اكملنا الموديل واللودينج نعمل فاليديشن، يعني هو تشيك الموديل، هل انه الموديل اوكي مع اللودينج، ما في اي شيء نقص، قبل لا ندخل الى مرحلة الاناليسز. وهنا كمل فاليديشن مثل ما تشوفون الموديل كله اوكي. وهنا البروسيس ممكن تشوفون الستيتس اذا في اي ملاحظات. بعد ذلك نذهب الى قائمة اناليسز، وبما انه احنا عندنا تنشن ممبر بالبرايسنج راح نذهب الى الفيرست اوردر نون لينير اناليسز، باعتبار عندنا تنشن ممبرز. ونختار جميع الكومبينيشن اوكي، ونبلش بعملية الاناليسز. مثل ما تشوفون كملنا الاناليسز. وهنا ممكن نشوف الاكسيال فورسز مثل ما تشوفون. وبالنسبة لللودينج كيسز ممكن نغير لأي لود كيس ممكن نشوفها، وممكن نشوف المومنتس بهالشكل. وهنا ممكن واحد يشيك مجرد وضع الماوس يعطيك القيم كاملة للشير والمومنت والأكسيال مثل ما تلاحظون. وهنا support reaction أيضا ممكن نشيكها بالFZ، يعطينا قيم support reaction.
هنا الويند لود فيو ممكن نشوف من عند النت بريشر. هذا هو الويند بريشر، مثل ما تشوفون هو ماينس، باعتبار انه الويند من هذا الاتجاه. عندنا على الاند هو 0.3 بوزيتيف، والاند هو الثاني ماينس، يعني بالاتجاه الثاني. وهنا على الروف ايضا ماينس، واذا هو عنده سحب على الروف. عندنا سكشن باعتبار انه الروف هو فلات روف، فالويند من الاند يولد لنا سكشن على الروف. ومنها ممكن أيضا نظهر قيم الرياكشن ونظهر قيم الفورسز أو نخفيها بهذا الشكل، بالنسبة للفورسز، بالنسبة للرياكشن والديفليكشنز أيضا. بعد ذلك نذهب إلى قائمة ديزاين ونبلش نعمل ديزاين للستيل ستراكشر من ديزاين ستيل ستاتيك، ونضغط على هذه الأيقونة ويبلش عندنا الديزاين للستراكشر ككل. ممكن تضغط على ستيتس تشوف الران، ومثل ما تلاحظون عملنا ديزاين، واللون الأخضر هو الباس واللون الأحمر الفيلد. فعندنا المين رافترز الوسطية كلها فيلد باللون الأحمر، فبهالحالة راح نختارهم. طبعا من الستيتس نقدر نشوف الألوان، وهنا الريشيو، والأصفر معناته أوكي باس أيضا من 0.6، والأخضر أقل، وحتى الأزرق أوكي. مجرد أن الأحمر هو الفيلد، فراح نختار هذه الفريمات اللي باللون الأحمر. وهنا نذهب إلى السكشن. طبعا عندنا الرافترز هي اللي كانت يعني فيلد، فراح نزيد السكشن للرافتر. هنا مثل ما تشوفون نذهب إلى نيو، وبدل 410 راح نختار 460 في 68، ونعمل ديزاين مرة ثانية. نشوف النتيجة ستيتس. لحد الآن الرافترات فيلد الوسطية، نختارهم مرة ثانية ونكبر المقطع. نذهب إلى نيو، وبدل 460 ممكن نروح إلى 610. راح أختار هذا المقطع 610 في 92، ونعمل ديزاين مرة ثانية، ديزاين ستيل. ونشوف الآن جميع الممبرز باللون الأخضر. وممكن أنه نقلل السكشن، نجرب أنه بدل 610 530 في 92. سيلكت، نحاول نقلل المقطع، نقلل وزن الحديد بالمنشأ، ونلاحظ أنه من ستيتس نلاحظ جميع الممبرز باس، والريشيو أيضا أوكي تحت الواحد. بعد ذلك نذهب إلى قائمة ريبورت، ونقدر نحصل على أي ريبورت مطلوب. مثلا نذهب إلى الماتيريال ليستنج ونقول له شو ريبورت، وراح يعمل لنا الريبورت المطلوب وبكل الماتيريال، أوزانها ومقاطعها وكل شيء، ريبورت كامل نقدر نستفاد من عنده ونعرف الماتيريال الموجودة بالمنشأ. وبعد أن نكمل الريبورت ممكن نفتحها بالإكسل، ومثل ما تلاحظون هنا ستيل بيم، ستيل برايس رول، فريمات واحد واحد حسب الجريدز، يعطيك تفاصيلها كاملة
مع أوزان المواد المستخدمة بها ومقاطع البروبرتيز. وهنا وصولا إلى التوتال ويت في البناية. مثل ما تلاحظون عندنا 16 طن في هذه البناية، وهذا الريبورت كامل. ممكن أيضا نذهب إلى الدراوينجز، ومن قائمة الدراوينجز ممكن نذهب إلى الدراوينج مانجمنت ونختار الجنرال أرينجمنت. هنا أنواع مختلفة من الدراوينجز والمعلومات. راح نذهب إلى الجنرال أرينجمنت دراوينجز، نعمل آد ونذهب إلى الكونتنت، وهنا ننقل ذولا إلى الجهة الثانية نختارهم ليفلز والفريمز والسلوبز ونضغط OK. ثم نذهب إلى اللاyout OK. بعد ذلك نذهب إلى View Drawings ونختار Scale. راح أختار 1:50 1 to 50 وأوكي. ثم هنا تظهر عندنا دراونجز بالأوتوكاد كاملة مثل ما تلاحظون. هذا البلان مع الليفلز، وهاي التكلا Structural Version، وهنا سكيل 1 to 50، وهنا الأعمدة مع السكاشن، وهاي الجريدز كاملة. وهذا الليفل الثاني اللي هو عند الإيف مثل ما تلاحظون 5 متر. وهذا الليفل عند الرج عند 6 متر، ظاهر فقط الرج. وهنا السايد وولز مع الكروس بريسنج مثل ما تلاحظون، وهذه ممكن نختارهم ونشفتهم قليلا حتى لا تتداخل الكتابة. ممكن يعني نعيد، وحتى الفونت والسكيل وكل شيء ممكن نعيدها مرة ثانية. ومثل ما تلاحظون هنا الجريدز يعطيكم الجريد 1 وبالليفلز أيضا المختلفة، الإيف والريج هايت والمقاطع، هذه الجريدز كاملة. وهنا الروف بريسنج كروس بريسنج مثل ما تلاحظون مع المقاطع، وسترات بيمز وكل شيء. وهنا بعد أن أكملنا ستيل ديزاين مثل ما شفتوا، راح نبلش بالفاونديشن ديزاين. نذهب من ستركجر، نذهب إلى البيس ليفل، وهنا عندنا البيس ليفل، ونذهب إلى قائمة فاونديشن، وراح نختار باد بيس كولوم، separate footing, auto design, depth and size، وسكوير فوتنج، والأبعاد 1800 ب 1800 مبدئيا، depth 750، كونكريت 4000 PSI، وعندنا لوز بار بالبوتوم بالتوب نون، والسايز بار سايز 10، spacing 200. اوكي. ونجي إلى الكفر ونعتبره بالتوب 50 والبوتوم 75 والسايد 50. وهنا معلومات السويل density والفريكشن انجل والبيرن كاباسيتي، راح اعتبرها 150 كيلو نيوتن على المتر مربع. والسيرشارج لود ما عندنا. بعدين نختار جميع الأعمدة بهذا الشكل مثل ما تشوفون. وصلنا الفوتنج، نرجع إلى الموديل ونعمل فاليديشن مثل ما تشوفون. اوكي. نذهب الآن إلى الفاونديشن ديزاين، ومن هاي الأيقونة ديزاين باد بيسز نعمل ديزاين الفوتنج. وهنا مثل ما تشوفون أكمل فاونديشن ديزاين وكل الفاونديشن باس. راح نرجع بمجرد وضع الماوس على الفاونديشن نشوف الأبعاد اللي واختارها البرنامج. 1118 في 1800 في 1118 في الدبث 813. هنا ممكن نختار اسكيب، نلغي الأمر. ممكن نختار جميع الفاونديشنات ونعمل
تعديل على الأبعاد مرة ثانية. وهنا مثل ما تشوفون ممكن أن نروح الأبعاد اللينث ممكن نعطيه 2000، يعني مترين بالواي ومتر بالإكس، والدبث ممكن نعتبره مبدئيا 500. وهنا الكونكريت كلاس 4000 أوكي. وننزل هنا توب بار تايب مش، ممكن أن نختار لوز بار. بالتوب ممكن نختار ريبار 16، والسبيسنج ممكن نختار 200. وهنا نفس الشيء بالنسبة للأوتسايد لاير والإنسايد لاير، سبيسنج أيضا 200. وبالنسبة للبوتوم أيضا اللوز بار نفس الشيء، ونعيدها نفس المعلومات 16 سبيسنج 200، وهنا أيضا 16. ونجي إلى معلومات الكفر نفسه، باقي المعلومات نفسها. بعدين عدلنا الفاونديشن، نعمل فاليديشن، بعدين نذهب إلى الفاونديشن ونعمل ديزاين بعد. ومثل ما تلاحظون الأعمدة على الجريدز الداخلية كلها أوكي ما عدا الكورنرز. نرجع مرة ثانية إذا نريد نشوف شنو هي الإشكال هنا في الديزاين، نذهب إلى تشيك ممبر ونشوف السلايدنج وعندنا ما نشيك. سلايدنج عندنا ما نشيك. بالنسبة لهذول الفاونديشن 4 نختارهم، نختار هذول الأربعة الفاونديشنات، نضغط على الكنترول وسلكت، ونذهب إلى الأبعاد، ممكن العرض نغيره إلى 1500. باقي المعلومات نفسها. ونرجع مرة ثانية إلى قائمة فاونديشن ونعمل ديزاين مرة أخرى، ونلاحظ أنه حاليا جميع الفاونديشن أوكي. بعد ذلك اسكيب. الآن ممكن نعمل ريبورت إذا نحب. نفس الشيء الماتيريال ليستنج ممكن نعملها مثل ما عملنا سابقا، أو ممكن نعمل دراينجز. بالنسبة للفاونديشن ممكن نذهب إلى الفاونديشن لاyout ونضغطه ونختار السكيل هنا 1 to 50 أوكي. أوكي. نلاحظ هذا البلان الفاونديشنز مثل ما تلاحظون. هنا عندنا رقم الفاونديشن وأبعاده 2000 في 1500، الدبث 500 وهكذا. وهنا اللاyout الفاونديشنز، وهنا سكيجول كامل بأبعاد فاونديشنز ورينفورسمنت بالإكس وبالواي، بوتوم رينفورسمنت، توب رينفورسمنت. شوفوا كله 560 مثل ما اختارينا احنا. وهنا التوتال ويت للفاونديشن. هالشكل ممكن نعمل أوتوكاد رامز دايركتلي من التكلا Structural Designer. أعزائي المهندسين، إلى هنا نأتي على نهاية هذا الفيديو. أرجو أن تكونوا قد استفادتم من المعلومات اللي ذكرت به، وإذا أكو أي ملاحظة أو سؤال ممكن تذكروا لي إياها بالكومنتس، راح أكون سعيد جدا بالرد عليها. ولمزيد من الفيديوهات ممكن تذهبون إلى قناتي، الرابط راح يكون تحت هذا الفيديو. موجودة فيديوهات كثيرة في مختلف المواضيع بالنسبة للستركشرال والسيفل انجينيرنج، ممكن تشوفوها. وإن شاء الله نشوفكم في فيديوهات قادمة، وشكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.